هنا باماكو، ما عندكم هنا ماناش في باماكو، وإنما رانا في واحد القرية معدمة عن آخرها. في أول مرة في قوافل الإحسان نلحقوا وندخلوا القرية، نحطوا المساعدات هنا كامل في الأرض، كل حصة تاع عائلة وحدها. احنا مالفين نلحقوها للعائلات، بصح هنايا العائلات ساكنين في واحد الأكواخ. والله غير شغل سافرنا عبر الزمن، ما كنتش نتصور باللي كاين حجم الفقر مازالوا في بلادنا. ربي يجازيكم كل خير وكل واحد كان سبب في هذه القافله، قافله الاحسان 19، وربي يجازي كل خير الناس اللي تعبت وتحملت مشقه الطريق، خاطش باش لحقنا من تمنراست الى هنا قطعنا اكثر من 700 كيلومتر، اغلب الطريق كاع piste وديان وحجر وجبل وطلع وهبط. غير ربي عالم بحوالنا كيفاش قدرنا نلحقوا هذه المساعدات مستحقيها.